مجتمع مؤمن. قبل الحرب الأهلية كان نظام التعليم التقليدي محرماً على المستعبدين الأفارقة الأمريكيين، في حين كان التدريس الديني مسموحاً به، ولذا أصبح البوابة الرئيسية للتعليم المبكر للأفارقة الأمريكيين. في مزرعة غراي في هيلتوب كانت إحدى بنات غراي مس دوفي قد كرست نفسها لتدريس المستعبدين الكبار سناً قراءة الكتاب المقدس، وكانت إحدى هؤلاء التلاميذ والتلميذات المعروفة باسم الخالة لوسي عند المجتمع الأبيض تستخدم دروس الكتاب المقدس تلك لتعليم النشء الجديد، ويعتقد أن تكون هي جدة لوسي أف سيمز المعلمة مستقبلاً. سكان هاريسونبرغ من السود المحررين استخدموا التعاليم والقيم المسيحية لتقديم استئنافات ناجحة من خلال الجمعية العامة في فرجينيا، والتي سمحت للرجل المحرر بأن يبقى في هاريسونبرغ بالقرب من زوجته وأطفاله وأصدقائه المستعبدين. الخالة لوسي نادراً ما كانت تثني على الصغار، ولكن الويل لمن أساء معاملتهم. مجتمع ينمو. بانتهاء الحرب الأهلية تحرر عدد كبير من الأفارقة الذين كانوا قد حرموا من التعليم. مدينة هاريسونبرغ استلمت مساعدة من مكتب المحررين برعاية الحكومة، وهذا مكن المستعبدين سابقاً من شراء عقار والحصول على التعليم، وكذلك الحصول على عمل. أرسل المكتب 3 معلمين من نيو إنجلاند لإنشاء أول مدرسة للأفارقة الأمريكيين في هاريسونبرغ، والتي أقيمت في غرف الفنادق وأقبية الكنائس. بعد أن أسست فرجينيا نظام التعليم العام للولاية في سنة 1870، انتقل التعليم الأفريقي الأمريكي من تلك الأماكن غير الرسمية إلى غرفة واحدة مخصصة في بيوت مدرسية، فأديرت 16 مدرسة للأفارقة الأمريكيين في أوقات مختلفة في مقاطعة روكينغهام. وهذا رسم لمدينة هاريسونبرغ في 1867 لأما ليون براين. مجتمع فيه أمل. خارج مدينة هاريسونبرغ ازدهر التعليم الأفريقي الأمريكي في أثينز، وهي بلدة صغيرة إلى الشمال. تم تغيير اسمها إلى زندا. تأسست في 1869 حول قطعة أرض كانت قد أعطيت لغرض إنشاء كنيسة أفريقية أمريكية. أصبحت زندا واحدة من المجتمعات الأفريقية الأمريكية الأكثر ازدهاراً في المقاطعة، فالكثير من سكان زندا امتلكوا عقارات، وكان التعليم والدين جانبين أساسيين في الحياة هناك. كان التعليم يتم في الكنيسة التي عرفت بشابل لونغ بادئ الأمر، حتى أنشئت بناية مخصصة للمدرسة في 1882. كان الطلاب يحضرون من أميال بعيدة، معززين مكانة زندا كمنارة للتطور الأفريقي الأمريكي. بعد سنة 1900 انخفض عدد سكان زندا مع هجرة الأفارقة الأمريكيين إلى المدن، وقد تم ترميم كنيسة لونغ تشابل في سنة 2009 لتقف إلى يومنا هذا كرمز للتعاون والتقدم
للمجتمع الأفريقي الأمريكي في مقاطعة روكينغهام. آل جينكس في كنيسة لونغ تشابل في 23 سبتمبر سنة 2007. مجتمع موحد. خلال فترة التمييز العنصري كانت الكثير من البلدات المحيطة بمدينة هاريسونبرغ تعرف باسم بلدات مغيب الشمس، حيث منع الأفارقة من قبل مجتمعات البيض من التواجد ضمن حدود المدينة بعد مغيب الشمس. كانت مدينة هاريسونبرغ أكثر ترحاباً من البلدات المجاورة، مما جعلها أكثر أماناً للعوائل الأفريقية الأمريكية لبناء مجتمع لهم. أفراد عائلة نيومان في الصورة أعلاه خلال سنة 1903 كانوا من الرواد في ذلك المجتمع، وعملوا في التعليم والتجارة والوكالات الفيدرالية. جورج أي نيومان جاء إلى هاريسونبرغ في 1875 كمدير لمدرسة الملونين، وعمل في التعليم هناك لأكثر من 30 سنة، وهو الذي قال: يجب أن ننهض في الدفاع عن النفس بالرغم من ضعفنا، وأن نظهر باستخدام المنطق السليم إننا سنبقى أحراراً. في الصورة الأولى جريدة الديلي نيوز ريكورد في 28 كانون الأول 1909. الصورة في الوسط عن طلاب خارج مدرسة أفينغر حوالي 1930. مدرسة شارع أفينغر بداية القرن 20. مجتمع متقدم. في سنة 1882 بنيت مدرسة شارع أفينغر في مدينة هاريسونبرغ، وأصبحت المركز الأول لتعليم الأفارقة الأمريكيين في مقاطعة روكينغهام حتى سنة 1938. وبنمو منطقة نيو تاون حولها، أصبحت مدرسة شارع أفينغر موقعاً لمجتمع متماسك في الإيمان والعائلة، وخدمت المدرسة كمركز للمجتمع ومدرسة مزدهرة ومبتكرة. كان معلمو مدينة هاريسونبرغ من الأفارقة الأمريكيين طموحين وتقدميين، وشكلوا جمعية المعلمين الملونين، والتي كانت تعقد اجتماعات شهرية لقراءة الصحف وإقامة النقاشات وتقديم العروض لتقنيات التدريس المختلفة.